موضوع حلقتنا لهذا اليوم نتكلم أكثر عن موضوع العنف ضد المرأة بكل أشكاله أكيد، وأكيد نطرح الحلول لمواجهة أو تقليل هذه النسب اللي تتعرض بها المرأة للعنف بكل أشكاله. أعزائنا المشاهدين، ويانا اليوم ضيفتنا حاضرة في الاستوديو رئيسة منظمة سفراء الحياة للصحة العامة الدكتورة سارة عامر عبد. صباح الخير دكتورة. صباح النور حبيبتي. شلون الصحة؟ زينة، أنت شلون؟ صباح الخير دكتورة. أهلا وسهلا، أهلا بك. جدا سعداء بوجود حضرتك اليوم، أسعد. أو مثل ما تناقشنا قبل بداية اللقاء عن موضوع الابتزاز والعنف الرقمي، نقدر نقول هذا الشكل هو الأكثر مسيطر من أشكال العنف اليوم في مجتمعنا. احكي لنا أكثر عن هذا الموضوع. طبعا هو عندنا عدة أنواع للعنف، لكن العنف الرقمي حاليا يعتبر أخطر أنواع العنف وأكثرها انتشارا داخل العراق. حاليا أكثرية الفتيات يواجهون تهديدات بخصوص محادثات أو صور، ويخافون أنه يلجؤون للسلطات خوفا من نقص الحماية والفضيحة ومواجهة المجتمع. لهذا السبب هو يعتبر نوع من أنواع العنف اللي هو تأثيره جدا سريع وغير مرئي، بس تأثيره جدا واسع من ناحية الآثار النفسية. نعم بكل تأكيد. هل هنالك قوانين رادعة لهذا الموضوع من ناحية السلطات؟ إذا قوانين مثلا، هذا الموضوع هو موضوع جديد، يعني لم يكن هنالك مثلا قبل 20 سنة أو 15 سنة أو أكثر. نعم. فموضوع حديث يعني. هل هنالك قوانين آلت إلى أنه تحد من هذا الموضوع يعني حاليا؟ هي التشريعات ليست شاملة، ولكن هناك استشارات أو هل قانونية. يحتاج إلى قوانين؟ عفوا. نعم يحتاج قوانين. هي قلت لك التشريعات ليست شاملة، ولكن هناك استشارات قانونية واستشارات نفسية، بالإضافة إلى استجابة فورية من بعض المديريات مثل مديرية مكافحة الجرائم الإلكترونية، الخطوط الساخنة المقدمة من قبل الجهات الحكومية، وكذلك الاستشارات اللي تطلقها حاليا منظمات المجتمع المدني. ولكن هي الفكرة مو فقط بالتشريعات، ولكن طلب المساعدة. حاليا احنا اللي نواجه مشكلة به، لأن أكثرية البنات يخافون يطلبون المساعدة خوفا من المجتمع، لأن المجتمع تحكم خوف المجتمع من الأهالي لربما. بالضبط، الأسرة المجتمع هي تبدي بالأسرة أصلا. نعم دكتورة سارة، نلاحظ في هذه الفترة وفي السنين الأخيرة زيادة حملات المناصرة وزيادة المؤتمرات التي توعي بمناهضة العنف ضد المرأة. هل هذه الحملات أو المؤتمرات هل هي كافية لزيادة الوعي، أم ماذا نحتاج أكثر لزيادة الوعي وكسر هذا الحاجز مثل ما ذكرتي، حاجز الخوف من طلب المساعدة؟ هي طبعا حملات المناصرة تعتبر الخطوة البداية يعني، مو وليست النهاية. لأن احنا حسب قول الرسول الكريم انه اضعف الايمان انه انت تقدر تقدمه عن طريق يعني نكر مواجهه المنكر عن طريق القلب، او ممكن عن طريق اللسان، او ممكن عن طريق اليد. فاحنا هسه حاليا حملات المناصره تعتبر مرحله وسطيه بالوقت الحالي، فهي تعتبر خطوه بدايه حتى نقدر نسوي تشريعات. احنا التشريعات هي تعتبر الخطوه الكبيره اللي نريدها. هذه ممكن تتحقق عن طريق الاستراتيجيات الشامله او الخطط الشاملة اللي ممكن تطبق عن طريق المدارس، دور الإعلام، المنظمات المجتمع المدني والمؤسسات الحكومية، حتى نحاول أنه نلقى حلول شاملة وليست حلول فردية. هل تمتلك القوات أو الأجهزة الأمنية أدوات رقمية متطورة لرصد هذه الحالات؟ نعم. نلاحظ احنا بالوقت الحالي تطور واسع بموضوع السيطرة على الابتزاز الرقمي، بحيث هسه حاليا الجهات المختصة تقدر توصل لمواقع الهواتف، الحسابات الوهمية، ممكن ايضا تسترجع بعض الحسابات او المحادثات المحذوفة وتتخذ اجراء خلال ممكن ساعات. طبعا هذا الموضوع ليس فقط ضد المرأة، وإنما هنالك شبكات حتى ضد يعني ابتزاز ضد الرجل أو ضد الشباب يعني. نعم، هي التعليقات المسيئة وخطاب الكراهية، لأن احنا السوشيال ميديا احنا كلنا نستخدمها. فنلاحظ أنه هو فقط مو ضد المرأة فقط، ولكن ضد الرجل أيضا، لكن المرأة هي أكثر تركيزا عليها خوفا من المجتمع. أضعف يعني. نعم. شنو ممكن تكون الأخطاء الشائعة اللي بلا وعي ممكن الشخص يمارسها عند التعرض لهذا النوع من الابتزاز؟ شنو الخطوات البسيطة السهلة واللي تكون صحيحة ممكن يخليها في باله عند التعرض لهذا الحدث؟
طبعا هي اول خطوه لازم يتخذها الشخص المتعرض للابتزاز هو الحمايه. شلون راح يقدر يتخذ هذه الخطوه؟ عن طريق اولا عدم الاخذ والاعطاء مع المبتز، لان الكلام مع المبتز يمنحه قوه. ثانيا الاستجابه السريعه او التبليغ السريع للجهات المختصه، لان هذا التبليغ ممكن هو يحمي الشخص المتعرض للابتزاز، بينما هو يعتبر فد نقطه ضعف بالنسبه للمبتز، لان اذا احنا ما بلغنا راح نعطي فد فرصه للمبتز انه يسيطر عليها. بالاضافه لهذا لازم انه الاشخاص المتعرضين للابتزاز يحتفظون بادله يقدرون بعدين يطالبون بها مساءله قانونيه مثل المحادثات، الصور وهكذا، لان هذه الاشياء هم تعتبر جدا ضروريه. نعم. ما هي ابرز اساليب يستخدمها المبتزون؟ ابرز الاساليب حاليا اللي يستخدمها المبتزين هي طبعا كثيره، ولكن بالوقت الحالي اكثر نوع شيوعا هو استخدام تقنيات الذكاء الاصطناعي او ما يعرف بالديب فيك لتزوير بعض الصور. احنا حكينا على موضوع انه الابتزاز الالكتروني هو موضوع حديث، يعني في الجرائم حديثه. نعم. بينما هذا الموضوع اللي ذكرتيه دكتوره هذا احدث من الحديث، يعني ما صار له يمكن سنه. بالضبط. هسه بالوقت الحالي دي يستخدمون ولقى هذا الانتشار السريع المخيف ايضا. هم الناس يسووا ترند هسه بالوقت الحالي، جيميناي وتصوير مع الشريك وصور من الطفوله، يعني فد ادوات يعني جدا خطر استخدامها اذا تم استخدامها بالطريقه الصحيحه او ما كان اكو رقابه عليها. نعم. دكتور، شلون ممكن نحول هذه حملات التوعية لمناهضة العنف أو مناهضة ضد الابتزاز، شلون ممكن نحولها على مدار السنة، مو فقط وقت معين أو محدد نزيد به الوعي عند المجتمع، طوال السنة شلون ممكن نزيد الأثر الإيجابي بالتوعية؟ طبعا الإعلام له دور كلش كبير بموضوع الحماية من العنف، لأن الإعلام يعتبر وسيلة للتقليل من العنف أو الزيادة من العنف. لهذا السبب احنا نلجأ للإعلام ك يعني شلون احنا نقول خطوة أولى للتركيز على هكذا مواضيع، لأن ممكن أنه إذا صورنا للناس أنه العنف هو فشي طبيعي، واللي نشوفه بعض الأفلام بعض الإعلانات اللي تتصور، ممكن أنه إحنا نعيد إنتاج المشكلة. فلهذا السبب يجب الزيادة من المشاركة مع الإعلام وإشراك أيضا جهات أخرى مثل منظمات المجتمع المدني، لأن منظمات المجتمع المدني بالوقت الحالي تقدم خدمات استشارات نفسية، واللي هي تعتبر دعم نفسي أولي للضحية. وأساسي يكون. نعم، ويكون أساسي، لأن التأخر بطلب الدعم النفسي ممكن يسبب لنا مشاكل نفسية غير قابلة للعلاج. نعم. حضرتك حكيتي على الدعم النفسي، ما هو كيف يمكن دعم نفسيا طبعا الضحايا؟ نعم. ضحايا الابتزاز طبعا. أكيد، مثل ما قلنا أنه الأثر النفسي للابتزاز الرقمي هو جدا واسع. إحنا هسه حاليا كمنظمة نشتغل دعم نفسي أولي، أطلقنا استبانة. هذه الاستبانة هي جزء من بحث مطول. الاستبانة تركز على الأثر النفسي، دراسة الأثر النفسي للابتزاز الرقمي بشكل علمي. عن طريق هذه الاستبانة ممكن نوصل للمعنفات. شلون إحنا ممكن نساعد المعنف؟ وذلك تقليل الإحساس بالخوف وجعل الموضوع الابتزاز جدا يعني موضوع طبيعي. بالتالي هي من سيطرنا على الخوف قدرنا انه نقلل من حالات العنف، وممكن انه هذه تكون مصدر ثقة لأخرى. نعم دكتورة، مثل ما ذكرتي حضرتك عن الأساليب المتطورة اللي لقت هذا الانتشار مثل ما نلاحظ بالمجتمع، هل توجد الأجهزة اللازمة لرصد أو لتتبع المبتزين اللي يمارسون هذه الأساليب؟ نعم، حاليا دتستخدم مديرية مكافحة الجرائم الإلكترونية تستخدم طرق خاصة بها، وعندنا في قسم خاص اسمه الأمن السبراني. نعم. بالإضافة لهذا طبعا هذا القسم هو طبعا قسم مستحدث، بس القسم هذا المستحدث أصلا مو بس فقط يعني احنا نتوجه له من ناحية السيطرة على الابتزاز، ولكن أصلا هذا القسم خلق أيضا في الكليات والجامعات، يعني أصبح يدرس حتى أقسام الذكاء الاصطناعي. فإحنا الطرق الحديثة موجودة. نعم جيد. يعني هذه الطرق الحديثة وهذه الأقسام اللي ذكرتيها حضرتك قبل قليل، هل هنالك، احنا نعرف أنه وسائل التواصل الاجتماعي وهذه التقنيات الحديثة وهذه البرامج الحديثة هي برامج طبعا خلقت وطورت يعني في البلدان الغرب، يعني لأوروبا وأمريكا وإلى آخره. هل هنالك خبراء في هذه الأقسام أو في هذه الكليات من أجل تطوير مهارات التدريسيين أو الأساتذة؟ يعني داخل العراق قصدك؟ أكيد إحنا حاليا الندوات والورشات في الجامعات قائمة، خاصة بالجامعة التكنولوجية وغيرها. يعني نحاول إنه نواكب عصر الذكاء الاصطناعي، فأكيد أكو هيك ورشات. جميل جدا.
أكيد دكتورة. وقد داهمنا حقيقة. ما نعم أدري للأسف. زميلة مريم، يعني نحن مستمتعين جدا، الموضوع جدا شيق وموضوع جدا مهم حقيقة من أجل المشاهدين ومن أجل شبابنا بصورة عامة وبناتنا. بس دكتورة الوقت داهمنا، وشكرا جزيلا حضرتك اليوم. شكرا لحضرتك، على هذه المعلومات. ثانية. شكرا لكم، شكرا جزيلا. إن شاء الله نلتقيك في جلسات أخرى وفي إن شاء الله. حلقات أخرى إن شاء الله. إن شاء الله.